بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. فماذا تعلمنا من هذه السورة الكريمة؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ أي ألم تعلم أيها الرسول كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أبرهة الحبش وجيشه الذين أرادوا تدمير الكعبة المباركة؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ أي ألم يجعل ما دبروه من شر في إبطال وتضييع؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وبعث عليهم طيرا في جماعات متتابعة تقذفهم بحجارة من طين متحجر فجعلهم كعصف مأكول، أي فجعلهم به محطمين كأوراق الزرع اليابسة التي أكلتها البهائم ثم رمت بها. شكرا لإصغائكم، ومع آية أخرى نلتقي لنرتقي. محبكم أحمد سليم العايد.